ده هو ايتوشي، عيل غلبان حياته بقت في الشارع بعد ما اتطرد من الميتم اللي كان عايش فيه. كان جعان جدا ولكن برضه مش معاه فلوس يجيب اكل ولا في حد راضي يساعده. وفجأة وهو واقف بيتفاجئ بواحد بيغرق في النهر اللي قدامه. بدون اي تفكير بينط في الميه علشان ينقذه قبل ما يحصل له حاجه. بيطلعه وبيفضل جنبه لحد لما بيفوق، ولكن على عكس ما كان متوقع الواد اللي انقذه ما بينطقش بكلمه شكر حتى وبيكون متضايق. ايتوشي بيقول له ايه يا عم انا لسه لاحقك اهو، انت ليه متضايق؟ ولكن الواد ده بيقول له انا نطيت بمزاجي، انا كنت عاوز اموت نفسي ولكن مش مهم بقى، بحاول في وقت تاني. وبالمناسبة يا عم انا اسمي دازاي، اتشرفت بيك وشكرا على انقاذك ليا. ولكن وقتها الواد بيلاحظ ان ايتوشي مش على بعضه وباين عليه تعبان جدا. بيسأله مالك يا عم وايه اللي مقعدك هنا؟ ايتوشي بيحكي له كل حاجة وبيقول له من اسبوعين وانا قاعد هنا ومفيش مكان اروح له ولا حد اعرفه في المدينة ديت، ومش عارف انا هعمل ايه في حياتي بعد كده. ولكن فجأة هم واقفين واحد بيجي وبيندى على دازاي بيقول له انت نسيت المهمة اللي علينا وعمال تلف في الشوارع ليه؟ يلا بينا علشان في مشكلة جديدة لازم نحلها. دازاي بيقول له تمام وبيكون ماشي. ولكن قبل ما بيمشي بيطلب من ايتوشي يجي معاهم وهو يجيب له اكل ويروق عليه. الواد بيفرح من طلبه وبيوافق يروح معاهم. بياخدوا له المطعم وبيقعد معاهم وبيجيبوا له الاكل اللي هو عاوزه. بعدها تاكيدا بيتكلم مع دازاي وبيقول له المهمه اللي علينا دي بقالنا اسبوعين ومش لاقيين اي حل ليها، ولا احنا ولا الحكومه عارفين نعمل حاجه ولا لاقيين اي تفسير للي بيحصل. ايتوشي بيتدخل في الكلام وبيسالهم انتوا شغالين ايه اصلا وايه المهمه ديت؟ بيحكوا له وبيعرفوا انهم تبع منظمه الابطال الخارقين، وظيفتهم حل الجرائم اللي عجزت الشرطه والشعب انهم يلاقوا حل ليها ونوقف اي حد يخرج عن القانون. اما المهمه اللي مش لاقيين لها حل وهو ان في نمر ظهر في المدينه من اسبوعين بدا يقتل الناس ومحدش عارف يوصل له. الواد اول ما بيسمع اسم النمر ده بيترعب وبيكون سايبهم وماشي. ولكن تاكيدا بيوقفه وبيقول له انت رايح فين؟ انت تعرف ايه عن النمر ده؟ الواد ما بيكونش عاوز يحكي لهم ولكن بيضغطوا عليه لحد ما بيتكلم. بيقول لهم لما كنت في الميتم كان النمر ده بيظهر كل يوم بالليل وبيقتل الحيوانات اللي هناك. لما كنت بقوم من النوم كنت بلاقي مكان متكسر غير اللي قبله. ده حتى لما اصحاب الميتم طردوني كنت كل ما امشي في شارع احس انه بيراقبني ولكن ما شفتوش ولا مره. ده زي بيقول له حلو الكلام ده، طالما النمر بيراقبك فانت هتيجي معانا وهنحطك طعمه علشان نمسكه. الواد بيرفض ولكن ده زي بيديله عرض ما يتفوتش بصراحه وبيكون شيك بمبلغ كبير جدا وعلى طول بيوافق. وفعلا بالليل ده زي بياخدوا المصنع مهجور وبيقعدوا مستنيين النمر يحضر في المكان. ايتوشي بيكون مرعوب وبيقول له النمر ده هيظهر امتى؟ هنفضل مستنيين كتير ولا ايه؟ ده زي بيقول له ما تخافش يا عم علشان انت الوحيد اللي النمر عمره ما هيأذيك. الواد مش فاهم حاجه بيقول له وضح اكتر. فبيقول له النمر ظهر في الميتم اللي انت عايش فيه وما كانش حد عارف يوقفه صح؟ وكمان انت طردت من الميتم من اسبوعين ودي نفس المده اللي النمر ظهر فيها في المدينه. انا هقول لك اللي انت مش واخد بالك منه يا ايتوشي، ايوه انت هو النمر. وفعلا منتصف الليل بيجي القمر بيتعامد في السماء، بدا جسمه اتحول بالكامل لنمر وهجم على دازاي بكل قوته. كان هيصيبه ولكن ده مش سهل يابا. دازاي بيفادى هجماته بكل براعه من غير ما يشيل ايده من جيبه حتى. ايتوشي بيهجم عليه تاني بكل عصبيه. دازاي بيفادي هجوم المره دي وبيفعل قوته عليه وهي الابطال، وقوته بتخليه يوقف القوه الخارقه لاي حد قدامه بمجرد انه يلمسه. ايتوشي بيرجع لجسمه الطبيعي تاني وبيقع على الارض مغمى عليه. بعدها بقى اعضاء المنظمه بيحضروا في المكان وبيروحوا لدازاي وبيسالوه ايه اللي بيحصل. بيحكي لهم كل حاجه وبيقول لهم انا خلاص لقيت النمر ومسكته. ده كده بيسالوا طب وانت هتسلمه للحكومه ولا انت هتعمل فيه ايه؟ فبيقول لهم لا، الواد ده من النهارده هو احد اعضاء منظمتنا ولكن هيعدي بكام اختبار الاول كده. وفي الوقت ده ايتوشي بيفوق وما بيكونش فاكر اي حاجه من اللي حصلت. بيبص على ايده بيلاقيها لسه متحوله وما رجعتش لطبيعتها. بيعرف وقتها ان هو النمر اللي كانوا خايفين منه. بقى اعضاء المنظمه بيباركوا له بيقولوا له من النهارده وانت واحد مننا وحمايتك هي وظيفتنا، وكانوا فرحانين بيه جدا. وتاني يوم بيصحى ايتوشي من النوم بيتصل بيه دازاي وبيقول له هتلاقي جنبك شنطه فيها هدوم جديده البسها وتعالى يلا علشان محتاجينك. وفعلا بيظبط نفسه وبيروح هناك. دازاي بيتكلم معاه وبيقول له انت عندك قوه كبيره زي اي حد في المنظمه علشان كده انا هضمك لينا، انت ايه رايك؟ الواد بيفكر شويه كده وبيقول له لا، انا لو انضميت ليكم وانا مش عارف اتحكم في قوتي واتحول وقت ما انا عايز فمش هفيدكم باي حاجه، هتتنمروا عليا زي ما كانوا بيتنمروا عليا في الميتم قبل كده. الاحسن ليا ان اشوف شغل عادي يناسبني علشان ما يحصلش مشاكل. ده زي بيقول له تمام يا عم ولا يهمك، وكمان الشغل اللي انت بتدور عليه عندي، تعالى معايا يلا علشان اوديك ليه. وفعلا بياخده وبيمشوا في شوارع المدينه علشان يوديه للشغل. ايتوشي بيساله طب ايه الشغل ده وانت موديني فين؟ فبيقول له هتعرف في الوقت المناسب، خليها مفاجاه بس. ولكن وهم ماشيين بيلاقوا تاكيدا جاي عليهم ومتعصب جدا. بيقول له ده زي ان في واحد من المافيا هجم على المنظمه وخد ناس هناك رهاين ولازم نلحقهم بسرعه قبل ما يحصل لهم حاجه. وفعلا كان في واحد هناك اسمه تاني جايب قنبله وبيهددهم انه هيفجر المبنى لو رئيس المنظمه ما ظهرش قدامه دلوقتي. الموظفين كلهم خايفين ولكن مفيش في ايديهم اي حاجه يعملوها. صحابنا بيفكروا هيعملوا ايه وهيوقفوه ازاي قبل ما يفجر المبنى ويموتوا. تاكيدا بيقرر يطلع له ويتفاوض معاه، ولو ما
بيوافقش، فده زي وايتوشي هم اللي هيتصرفوا. وفعلا تاكيدا بيطلع له وبيحاول يتكلم معاه ويوقفه عن اللي بيعمله. الواد بيرفض كلامه وبيقول له انا عارفك يلا، انت احد ابطال المنظمه صح؟ علشان كده اثبت هناك، ولو فكرت تعمل اي حاجه فهفجر المبنى بالكامل. ده زي وايتوشي بيشوفوا اللي حصل ومش عارفين هيتصرفوا ازاي في الموقف ده. ده زي بيقول له لو ما عرفناش نوقفه فلازم يبقى في حاجه تغطي القنبله من كل الاتجاهات علشان محدش يتاذى. انا عاوزك تعطله شويه وتحاول تلهيه باي حاجه وانا وتاكيدا هنتصرف. الواد بيكون مرعوب في البدايه ولكن بيشجع نفسه وبيطلع فعلا. تاني بيقول له انت مين ياض انت وايه اللي جايبك هنا؟ انت عايز تموت ولا ايه؟ ولكن ايتوشي بيحاول يبان عبيط قدامه. بيقول له انت هتموت الناس دي كلها وهتموت معاهم ليه؟ معقوله هي قالت لك انت زي اخويا ولا ايه؟ تاني لسه هيتكلم فبيقول له يا عم ولا يهمك، يروح قرد يجي غزال، خد اي واحده من الرهاين وصدقني هتبقى كويسه معاك. ده زي بيسمع الكلام ده وكان ماسك نفسه بالعافيه. بيلاحظ ان تاني ما عادش مركز معاهم. بينده على تاكيدا وبيقول له اهجم عليهم بسرعه. وفعلا تاكيدا بيفعل قوته وبيهجم عليهم، وفي اقل من ثانيه بياخد جهاز التحكم من ايده وبيثبته في مكانه. العيال بتفرح وكانوا في قمه السعاده من اللي حصل، ولكن فرحتهم مش بتكمل علشان تاني بيبعد تاكيدا عنه وبياخد جهاز التحكم من تاني. بيفعل القنبله وخلاص كلها 30 ثانيه وكلهم هيموتوا. ايتوشي واقف ومش عارف هيعمل ايه في الموقف ده. خلاص ما عادش الا 19 ثانيه. الواد بدون اي تفكير بيبعد البنت دي عنه وبيروح على القنبله وبيحضنها علشان ما حدش فيهم يتاذى. بيقول لهم ابعدوا يلا علشان ما حدش يحصل له حاجه. خلاص ما عادش غير 3 ثواني، ثانيتين، ثانيه، وهوبا احلى تغفيله دي ولا ايه؟ كلهم بيكونوا متفقين عليه علشان يختبروه يشوفوه هينفع ينضم للمنظمه ولا لا. زعيم المنظمه هو كمان بيحضر، بيجي وبيقول له فعلا ده زي طول عمره بيفكر صح. هو اللي جه امبارح وقال لي ان اقوى شخص في المنظمه ظهر وطلب منا ضمك لينا، ولكن كان لازم يبقى ليك اختبار الاول علشان نشوف هينفع تنضم لينا ولا لا. الكل بيساله انت كده وافقت يبقى معانا يعني؟ فبيقول لهم طالما ده زي موافق فانا اكيد موافق. الواد بيكون مصدوم من اللي حصل. بيقول لهم بس انا لسه قايل له اني مش هنضم ليكم، ايه اللي بيحصل؟ ده زي بيقول له لو سيبناك تمشي فانت ما عندكش مكان تروح له وتقعد فيه ولا هتلاقي تاكل وهتفضل مرمي في الشارع، غير ان الحكومه لو عرفت انك النمر هيتحكم عليك بالاعدام وهتاخد طلقه في نص دماغك تجيب اجلك. علشان كده كان الحل الوحيد هو انك تنضم لينا، وما تخافش احنا هنساعدك تتحكم في قوتك وتبقى زي اي واحد فينا. الواد بيفهم كلامهم وبيوافق يروح معاهم علشان ما قداموش حل تاني. وفي يوم وهم قاعدين بيبدا يتعرف على اعضاء المنظمه وبيعرف ان الولد ده اسمه تاني والبنت دي حبيبته واسمها ناومي، وهم الاتنين اعضاء في المنظمه. المهم في يوم وهم قاعدين واحده بتتصل بتاني وبتقول له انا عندي مشكله ومحتاجه المنظمه تحلها لي. بتبعت رقمها والعنوان وبتقول لهم نتقابل هناك بقى. وفعلا بيسمعوا كلامها وبيروحوا هناك كلهم. ده زي اول ما بيشوفها بيعجب بيها وبشكلها وبيروح يهزر معاها، ولكن تاكيدا بيديله بوكس بيطيره. ده مش وقته. المهم البنت بتتكلم مع الباقيين وبتقول لهم ان في مجموعه من الاشخاص المشبوهين بتشوفهم حوالين المصنع بتاعها، مش عارفه هم مين دول، وكل يوم يجوا ويلفوا شويه وبعدين بيمشوا. انا بقى عاوزاكم تعرفوا مين الناس دي وليه بيراقبوني. تاكيدا بيقول لها سهله ديت. بيكلم اوتشي وبيقول له انت هتروح تراقب المكان معاها، ولو لقيت اي حاجه غريبه بلغني وهتلاقيني عندك على طول. الواد كان خايف علشان دي اول مهمه ليه، علشان كده بيبعت معاه تاني وصاحبته ناومي، وبكده قلل الخطر عليه. وحاجه اخيره قبل ما تمشي، وانت بتراقب المكان لو شفت الشخص ده فلازم تهرب من المكان على طول. الواد بيساله مين ده، ما سمعتش عنه في طبق اليوم حتى. فبيقول له ده هو اوكتاجو، احد اخطر رجال المافيا في المدينه، محدش عارف يوقفه او يثبت عليه اي جريمه. قوته جباره جدا وحتى انا ما اتمناش ان اواجهه في يوم من الايام، علشان كده لو شفته اهرب وما تسببش لنفسك مشاكل. فبيقول له تمام. المهم بيمشوا ورا البنت علشان يروحوا المصنع بتاعها. بتدخل احدى الشوارع المهجوره وبتقول لهم من هنا. بيدخلوا وراها وبيلاقوا الشارع مسدود اصلا ومفيش سبب يخلي حد يجي هنا. العيال بيسالوها فين الناس اللي جبتينا علشان نراقبكم. البنت بتضحك ضحكه كلها خباثه. انتوا صدقتوا ولا ايه يا اولاد المغفله انت وهو؟ انا عملت ده كله علشان اجيبكم لحد هنا. ده كمان بتطلع التليفون وبتتصل باوكتاجو، بتقول له النمره معايا ومعاه 2 صحابه، يلا تعالى دلوقتي. يا حلاوه. بس هم ازاي عرفوا ان ايتوشي هو النمر وليه عايزين يخطفوه اصلا؟ محدش فاهم حاجه. ده كمان البنت بتطلع الرشاش وبتضرب عليهم، غربلت المكان بالكامل. ولكن المفاجاه ناومي وقفت قدامهم وخدت كل الضرب. هي وقعت في حضن حبيبها وهي غرقانه في دمها. الواد مش مصدق اللي شايفه. لا انا مش هسيبك تموتي، اياكي تستسلمي يا ناومي. البنت هي كمان بتروح له وبترفع السلاح في وشه وكانت خلاص هتقتله، ولكن في اللحظه دي طاقه تاني بتتفعل. بيتعصب جامد وبيقول لها مش هرحمك. دخلها في مجاله الغريزي واختفى من قدامها. البنت بتضرب في كل مكان ولكن مفيش حاجه بتصيبه. وفجاه بيظهر من وراها وبيمسكها من رقبتها، بيخنق فيها بكل عصبيه. البنت خلاص جابت اخرها، ولكن في اخر لحظه بنتفاجئ بضربه شقته نصين. ايوه اوكتاجو وصل في المكان وخلاص دي نهايتكم. ايتوشي في موقف لا يحسد عليه. كل ده حصل قدامه وهو لا حول له ولا قوه، مش عارف يعمل اي حاجه. اوكتاجو بيروح له وبيقول له ما كنتش متوقع انك بالضعف ده.
ده انت يا جدع ما تستاهلش ربع المكافأة اللي محطوطة للي هيقبض عليك. بيفعل قوته قدامه وبيضرب عليه وبيسيح الارض من جنبه. بيقول له للاسف انا عاوزك عايش، بس يعني لو قاومت فانا هقطع رجلك. الواد خايف ومش قادر ينطق بحرف واحد. بيبص على تاني بيلاقيه لسه عايش. بيقول له اهرب يا صاحبي، سيبك مننا واهرب من المكان بسرعة. الواد بيفتكر ذكرياته ايام زمان. بيقول انا هفضل جبان لحد امتى؟ هفضل اهرب ومفيش مني اي فايدة لحد امتى؟ صحابي على طرف الموت بسببي والاخر ههرب؟ انا مستحيل اعمل كده. بيجري بكل سرعته وبيفادي هجمة اوكتاجو وبياخد الرشاش وبيضرب عليه، ولكن ده كله بدون اي فايدة. اوكتاجو بيتعصب، مش قلتلك لو قاومت انا هقطع رجلك؟ وهوبا ضربة طيرت رجله. ايتوشي وقع على الارض غرقان في دمه، مش عارف يعمل حاجة. حالته متدهورة وبيفتكر ذكريات ليه قبل كده. كان الكل بيعامله بالزراء وبيقولوا له انت فاشل ومفيش منك اي فايدة. بيتعصب جامد وبيقول لا انا مش فاشل ولا ضعيف زي ما انتوا فاكرين. قوته اخيرا بتتفعل، جسمه اتحول لنمرة وكمان رجله اللي اتقطعت بتتجدد. بيبص الاوكتاجو بصة عصبية جدا اللي هو يعني انا مش هرحمك. بيهجم عليه وبضربة منه بيلزقه في الجدار. البنت اللي معاه بتحاول تصيبه بالرشاش ولكن مش بيأثر في اي حاجة. بيهجم عليها وكان خلاص هيقتلها، ولكن هوبا ضربة من اوكتاجو شقته النصين. بس ده كان سراب تاني هو اللي عامله. ايتوشي بيظهر من وراهم بيهجم عليهم بكل قوته. اوكتاجو بيستخدم قوته بسرعة وبيهجم عليه هو كمان. يا ترى مين هيموت فيهم؟ ولكن في اخر لحظة ده زي بيوقف هجمتهم هما الاتنين. البنت استغربت، انت ازاي عرفت اللي بيحصل وجيت هنا بالسرعة ديت؟ واتاري ان ده زي لما حاول يتكلم معاها في المنظمة كان حط جهاز تنصت معاها وعرف كل اللي بيحصل. يا ابن اللعيبة دماغ متكلفة والله. البنت بتتعصب اكتر وعاوزة تهجم عليه، ولكن المفاجأة ان اوكتاجو هو اللي بيمنعها. بيقول لها لازم نمشي دلوقتي، ده زي هو الاقوى. ده زي بيسأله انت ليه عاوز تخطف الواد ده؟ فبيقول له ان بعد الخراب اللي النمر عمله اخر فترة الدولة نزلت مكافأة كبيرة جدا للي هيقبض عليه، وفي يوم من الايام هنهي منظمتكم دي وهقضي عليكم. ده زي بيقول له اخرك فاضي، حاول مرة كمان وانا مش هرحمك ويلا امشي من قدامي. البنت مستغربة، انت ليه خايف من واحد زي ده؟ فبيقول لها انت مش عارفة ده مين، ده كان اخطر واحد فينا، ولكن طبعا كل الكلام ده وانضم للمنظمة واي حاجة احنا بنفكر فيها هو عارفها، علشان كده مفيش فرصة لينا قدامه. ده زي شكله ورائنا فعلا. المهم بينتهي الكلام بينهم على كده، وتاني يوم بيصحى ايتوشي من نومه وبيفتكر كل اللي حصل وبيكون مرعوب. بيسأل تاكي ده هو تاكي ونومي حصل لهم ايه؟ هم فين دلوقتي؟ ولكن تاكي ده بيطمنه وبيقول له ما تخافش عليهم، كان لسه فيهم نفس وهم حاليا بيتعالجوا. الواد وقتها بيطمن وبيقول الحمد لله انهم ما حصل لهمش حاجه. بعدها تاكي ده بيقول له انت عملت ايه لكل ده؟ ايه الدمار اللي سببته للدوله وخلاها تحط مبلغ كبير جدا للي هيقبض عليك؟ باين عليك سببت مشاكل كتيرة يا صاحبي. ايتوشي وقتها كان متضايق جدا. بيقول له انا ما كنتش موجود او انضميت للمنظمة ما كانش حصل لهم حاجة وكان زمانهم بخير وما حدش فيهم اتصاب. انا السبب في المشكلة ديت ويا ترى هيحصل ايه تاني من ورا دماغي. بيتضايق جدا من اللي حصل وبيقرر ياخد حاجاته ويسيبهم ويمشي علشان ما يسببش مشاكل اكتر من كده. بيروح لاحدى التليفونات اللي في الشارع وبيتصل بيوكي. بيقول لها لو انتوا هدفكم هو النمر فانا خلاص سبت المنظمة، لو عاوزين تاخدوا المكافأة فلازم تدوروا عليها ومالكوش دعوة باي حد تاني. البنت بتقول له انت خايف عليهم ولا ايه؟ انا مش مصدقك وهنفذ اللي في دماغي. ولكن الواد مش بيرد عليها وبيسيبها وبيمشي. وهل انتهى الموضوع على كده؟ ابدا والله. البنت الخبيثه اللي بتتصل باحد كبار المافيا الميناء وبتقول له انا عندي ليك مهمه، عاوزك تجهز اقوى واعتى جنود عندك وتهجم على المنظمه، اقتل كل من في المكان، عاوزاهم يستغيثوا ويطلبوا المساعده تحت ايديكم. الراجل ده بيقول لها تمام ولكن هاخد مبلغ مالي كبير جدا. ولكن البنت برضه بتوافق وفعلا بيجمع اقوى رجالته وبيبلغهم باللي هيحصل وانهم هيهجموا على المنظمه. بيروحوا هناك فعلا والزعيم بتاعهم بيكسر الباب وبيدخل عليهم بكل عصبيه. الحبايب كلهم متجمعين اهو، يا مراحب والله، اجهزوا بقى علشان هتموتوا. وفي اللحظه اللي كان ايتوشي معدي من جنب المبنى إذ فجاه بيسمع صوت ضرب النار والازاز بيتكسر. الواد بيترعب من اللي سمعه، منين انا لسه قايل لها اني سبت المنظمه ومنين بعتت ناس يهجموا عليهم؟ هو في ايه بالظبط؟ بيجري على المبنى وبيتمنى ان ما يكونش حد فيهم اتاذى. بيطلع لهناك وبيشوف الصدمه، بيلاقي اصحابنا ماسكين رجاله العصابه ونازلين تكسير فيهم، مش فارق معاهم لا مافيا ولا يحزنون يا باشا، اللي بيجي قدامهم بيكسروه. بيخلصوا على العصابه بالكامل وكمان بيرموهم من الشباك زي الفراخ. يا ولاد اللعيبه. ايتوشي وقتها بيبكي من شده الفرح. تاكي ده بيلاحظ انه بيعيط وبيقول له مالك يا عم انت بتعيط علشان ضربناهم ولا ايه؟ فبيقول له مفيش يا عم دي حته عفرايه دخلت في عيني ما تشغلش بالك. المهم بعدها بيبداوا تنظيف وتظبيط في المكان علشان يرجع زي الاول تاني. واحد من المنظمه واللي اسمه رامبو بيقول انا لازم امشي دلوقتي في قضيه
قضيه قتل حصلت ولازم اروح احلها. تاكيدا بيقول له تمام مفيش مشكله، ويا عم خد الواد ايتوشي ده معاك علمه اي حاجه بدل ما هو قاعد مفيش منه فايده كده. فبيقول له تمام وبياخده معاه وبيمشي. بيطلعوا فعلا وبيركبوا القطر وبيروحوا لمسرح الجريمه. بيعرفوا ان اللي اتقتلت دي بنت كانت شغاله مع الشرطه، اتضربت 3 طلقات في صدرها ولقوها عايمه في النهر ده. واحد من رجال الشرطه اللي كانوا هناك بيقول لهم المجرم ده ذكي جدا، قتلها ورماها في النهر علشان لو في بصمات ليه ولا حاجه ما نقدرش نتتبعها. القضيه ديت شبه مستحيله. وفجاه هم واقفين بيلاقوا الشبكه اللي كانت في الميه مسكت حاجه. اول ما بيطلعوها بيتصدموا، بيلاقوا ده ازاي؟ الله يخرب بيتك يا عم انت ايه اللي جابك هنا؟ واتاري كان بيحاول يموت نفسه كالعاده، ولكن محاولته باءت بالفشل. مش عارف ايه غايته من اللي بيعمله ده، بس الظاهر انه مصمم يموت كافر يا صديقي. المهم بيعرف بالقضيه وبيروح يشوف الجثه. الواد ده واللي اسمه كاجامي بيقول البنت دي اتقتلت على ايد رجال المافيا، دي الطريقه اللي بيقتلوا معظم الناس بيها. بس ده زي بيقول له لا، المافيا لما بتقتل حد بتحط دماغه على قضيب قطر وبتكسر فقرات رقبته، بعدها بيدوا له 3 طلقات في صدره زي البنت دي كده. والواضح ان القاتل استخدم الطريقه دي علشان يبعد الشكوك عن نفسه. رامبو بيفكر في الجريمه وخيوط القضيه بدات تنحل واحده ورا الثانيه. بيقول لهم انا خلاص عرفت القاتل. الكل اتصدم بالسرعه ديت ومن غير ما تتحرك من مكانك حتى. طب هو مين اللي قتلها؟ رامبو بيشاور على كاجامي وبيقول له انت هو القاتل. الكل بيضحك على كلامه وبيقول له قاتل ايه يا عم؟ ده المساعد بتاعي. الواد هو كمان بيدافع عن نفسه وبيقول انا ما عملتش حاجه، ده حتى ما فيش اي دليل يثبت ان انا اللي قتلتها. بس رامبو بيقول له لا يا راجل، هتمشي عليا الحبتين دول ولا ايه؟ لو انت مش القاتل فهتبقى الذخيره بتاعتك كامله صح؟ يلا يا عم طلع السلاح بتاعك وقول لنا في كام طلقه. الواد وقتها اترعب وعرف ان رامبو ما بيهزرش وعارف ان هو القاتل فعلا. اترعب ومش عارف يعمل حاجه. بيطلع سلاحه وبيهددهم بيه وعاوز يهرب، ولكن اوتوشي كان ليه بالمرصاد وبيثبته في الارض. بعدها بياخدوه لمكتب التحقيقات علشان يعرفوا هو ليه عمل كده. وبيتضح ان الضحيه اللي ماتت اسمها كايا، كانت بتحقق في قضيه تهريب لاحدى الناس التقيله في البلد. وصلت لكل الادله اللي تثبت ادانته، كانت خلاص هتقدمها للشرطه وهيتحبس. ولكن الراجل ده كان معاه جاسوس من الشرطه يقول له كل حاجه تحصل. وانتوا عارفين الجاسوس ده مين؟ ايوه هو كاجامي. بيروح وبيقول لها ما تسلميش الادله اللي معاك يا كايا. بيحكي لها اللي هو فيه وبيقول لها لو سلمت الادله ديت في عصابه الراجل ده هيقتلوني، وده علشان هو اداني مبلغ كبير جدا وقال لي وقف مخططاتك، بالله عليكي ما تسلميش الادله وتسببي لي مشكله. ولكن البنت بترفض كلامه وبتقول له انا مش هرجع عن كلامي، مش ذنب انك خالفت القانون وسمعت كلام مجرم، انا مش هسمع كلامك. الواد بيفهم كلامها وبيقول لها طالما كده كده هموت ودي النهايه فانا هموت نفسي. بيرفع المسدس على دماغه وبيضرب، ولكن البنت بتتدخل في اخر لحظه وبتلحقه، ولكن هي اللي خدت الطلقه وماتت. وبعدها ادالها كمان طلقتين ورماها في النهر علشان يبان ان المافيا هي اللي قتلتها. ازيدك من الشعر بيت. عارف البنت دي قالت لك ايه قبل ما تموت يا كاجامي؟ ايوه قالت لك انا اسفه. ايه الدماغ دي يا عم رامبو؟ دماغ المظات اقسم بالله. المهم بتفوت الايام وبيكملوا هم الثلاثه في حل مجموعه قواضي عجزت الشرطه عن حلها. وفي يوم من الايام كان في بنت صغيره قاعده في الشارع وتليفونها عمال يرن. 2 من الشباب بيلاحظوا ان البنت دي لوحدها في الوقت ده، بيروحوا يطمنوا عليها ويشوفوها اذا كانت تايهه ولا حاجه، ولكن البنت دي مش بترد عليهم وكانها مش فاهمه كلامهم، وبتكون مركزه مع واحد ماشي في الطريق. على طول بتفتح تليفونها وبتقول تعويذه وبيختفوا هم الاتنين من المكان. هو ايه اللي بيحصل بالظبط؟ باقي اعضاء المنظمه هم كمان حسوا ان ده ازاي اتاخر وما رجعش البيت بقاله يومين. رامبو بيقول لهم عادي عادي، هتلاقوا رموا نفسه في اي نهر ولا حاجه، شويه وحد هيطلعه وهيرجع تاني ما تقلقوش. واثناء ما كانوا بيتكلموا تاني بيطلع لهم بعد ما اتعالجوا بقى تمام التمام. ايتوشي اول ما بيشوفه كان في قمه السعاده وبيقول له الف سلامه عليك يا ابو الصحاب، مش عارف والله لو كان حصل لك حاجه كنت هعيش ازاي بالذنب ده. بعدها الدكتوره هي كمان بتيجي بتقول لهم انا نازله السوق اشتري شويه طلبات، عاوزه حد يجي معايا. وطبعا اللي هيروح معاها هو ايتوشي بطل المواقف الصعبه. المهم بيروح معاها وبيشتروا كل اللي هم عايزينه، ولكن وهو ماشي بيشوف البنت اللي خطفت ده ازاي. الواد بيحس منها احساس غريب وبيحس ان البنت دي وراها حاجه، ولكنه بيكمل في طريقه عادي وما بيديش للموضوع اهميه. وبعدها بيركبوا القطر وبيكونوا راجعين تاني، ولكن فجاه بنلاقي واحد بيكلمهم وبيقول انا زارع قنابل في كل عربات القطار، انا عارف انك هنا يا اوتشي وانا مراقبك من زمان، علشان كده اجهز علشان هموتك قريب. وهوب اول قنبله فرقعت في القطر وقتلت كل الناس اللي فيها. حاله رعب وقلق ملأت المكان بالكامل. الدكتوره بتقول لي ايتوشي انت قدامك حل من اتنين، يا اما تهرب وتسيب اللي يموت يموت، او تدور على القنابل ونحاول نوقفها. الواد بيقول لها وده وقت هرب برضه، يلا ننقذ الناس ديت. فبتقول له تمام وبيتجهوا كل واحد في مكان مختلف بحثا عن القنابل. كاجي بتروح احدى العربات ولسه بتدخل هوبا بتلاقي قنبله بتفجرها، ولكن لحسن الحظ كانت لسه عايشه. ايتوشي هو كمان بيشوف البنت نفسها اللي خطفت دازاي واللي شافها من شويه
شويه. بيقول لها امشي من هنا علشان العربات اللي في الاطراف هي اللي بتتفجر الاول، ولكن البنت مش بترد عليه. بيجي لها اتصال واحد بيكلمها وبيقول لها اقتلي اي حد عاوز يوقف القنابل. وانتوا عارفين المفاجاه، اوكتاجو هو اللي بيتحكم فيها عن طريق التليفون ده، واي كلمه بيقولها لها بتنفذها بدون تفكير. وفعلا البنت بتفعل قدرتها. شيطانه بتظهر قدام ايتوشي وبيكون مرعوب جدا. الشيطانه يا دوب بتفتح سيفها بنلاقي طار من قدامها. الواد اتعصب وبيهجم عليها بكل قوته، ولكن هتعمل ايه قدام الكائن ده؟ بس ايتوشي بياخد ضربه قطعت بطنه واتصاب اصابه خطيره. في نفس الوقت كاجيا كمان كان محطوط عليها من الواد اللي قدامها. بيغرس السكينه دي في ايديها وبيرمي عليها قنابل كتيره، وهي مش عارفه تعمل اي حاجه، بتتفجر من كل مكان وخلاص شكلها دي نهايتها. اما بقى ايتوشي كان واقع على الارض واليأس خيم عليه. بيبص وراه بيلاقي الاهالي مرعوبين من اللي بيحصل وخايفين لا يكون حصل له حاجه. بيتأثر جدا وبيقول انا السبب في كل ده، انا ضعيف جدا ومش عارف احمي الناس دي كلها ولا عارف احمي نفسي حتى. معقول انا ماليش لازمه للدرجه دي؟ انا لا يمكن استسلم مهما حصل. بيجمع كل قوته وبيقوم يهجم على البنت من تاني. الشيطانه بتضرب عليه وخلاص دي نهايته. ولكن المفاجاه ايتوشي قوته اتفعلت، ولكن دراعه بس هو اللي اتحول. صد ضربتها من غير ما يحصل له اي حاجه. البنت بتتعصب وبتهجم عليه ضربات سريعه جدا، ضربات ورا بعض، ولكن ايتوشي سرعته زادت وبيفادي كل هجماتها بسهوله. ده كمان بيقطع سيف الشيطانه وبيثبت البنت دي وبيهددها لو اتحركت فهيقتلها. ولكن بيتفاجئ بحاجه غريبه. بيلاحظ ان البنت مش خايفه ومش مركزه معاه اصلا، عماله تعترف بجرائمها واحده ورا واحده ومش فارق معاها حاجه. ايتوشي وقتها عارف ان في حد بيتحكم فيها. بيحاول يتكلم معاها ويسالها عن مكان القنابل، ولكن المفاجاه هي اللي كانت لابسه القنبله. الواد اتصدم. هو انت ازاي هاديه كده؟ في نفس الاثناء كان الواد راح علشان يطمن على جثه كاجي. بيلاقيها متشعلقه في الشباك كده وبيروح لها، ويا دوب بيوصل هوبا بوكس بيكسره. لسه هيتكلم كمان واحد بيريحه. الواد مش فاهم حاجه، انت ازاي لسه عايشه؟ كاجي بتضحك كده وبتقول له انت نسيت ان دكتوره وقدرتي هي الشفاء ولا ايه؟ انا عالجت كل الاصابات الخطيره في اخر لحظه وعلشان كده ما حصليش حاجه. بعدها بتروح وبتطلع سلاحها من الشنطه. عاوز تقول اي حاجه قبل ما تموت؟ لا، طب يلا بالسلامه. وبعد ما بتخلص عليه بتتصل بايتوشي، بتقول له ان القنابل بتتفجر عن طريق جهاز تحكم واكيد مع حد في القطر ده. الواد على طول بيفهم وبيقول لها تمام انا هتصرف. بيسال ايزومي هو فين جهاز التحكم وبيطلب منها تجيبه، وفعلا بيطلع معاها وبتديهوله. بيضغط على الزرار اللي فيها وهوبا القنبله بتتفعل. يا ابن الغبيه ده الزرار اللي بيخليها تنفجر. الواد اتصدم، هو مش المفروض الزرار ده اللي بيوقفها ولا ايه؟ بيحاول يفك القنبله بسرعه قبل ما تتفجر فيها. ايزومي بتقول له خلاص مش هتلحق، بتزقه بعيد عنها. انا اسفه ولكن مش عايزه اقتل حد تاني. وبتنط من القطر قبل ما القنبله تنفجر ويحصل له حاجه. بس انت متخيل ان ايتوشي هيسيبها تموت كده من غير ما يعمل حاجه؟ لا والله. الواد بيفعل قوته، سرعته زادت، بيطير على البنت بسرعه جدا، بيشيل القنبله من عليها في اخر لحظه قبل ما تنفجر فيها، بينقذها وبيقعوا في النهر هما الاتنين. لا جامد. بيطلعوا بعدها بالسلامه، ولكن ايتوشي كان تعبان جدا. بيقع على رجل البنت مغمى عليه من كتر التعب. البنت وقتها بدات تبص له نظرات اعجاب كده، وشكل الصناره غمزت باين. وتاني يوم بقى كان ايتوشي قاعد زعلان كده، عارف ان ايزومي هيتحكم عليها بالاعدام بسبب الناس اللي قتلتهم. عاوز يوقف الحكم اللي عليها، ولكن مش في ايده اي حاجه يعملها. تا كده بيجي له وبيقول له انت ايه اللي مضايقك كده؟ معقوله انت وقعت في حبها ولا ايه يا صاحبي؟ ولكن ايتوشي مش بيرد عليه وبيفضل ساكت. بعدها بتدخل البنت علشان يستجوبوها ويعرفوا منها كل الجرايم اللي عملتها. البنت بترفض تتكلم، بتقول لهم اقل من طبق كشري مش هتكلم، لازم تاكلوني الاول. طبق كشري ايه بس؟ انت محكوم عليكي بالاعدام. ولكن فعلا العيال بياخدوها لكافيتيريا مصباح وبيجيبوا لها كل الاكل اللي بتحبه. بعدها بيسالوها هتتكلمي بقى ولا ايه؟ فبتقول لهم انا كنت بنت يتيمه عايشه في الشارع وما فيش ليا اي 30 لازمه. اوكتاجو شافني وقال لي انت قوتك كبيره جدا، خدوني معاهم وشغلوني في قتل الناس، كان بيخليني اطيع اوامره من التليفون اللي كان معايا، وحصلت كل الجرايم دي. تا كده بعدها بيسالها انت قتلتي كام واحد خلال الفتره اللي اشتغلتي معاهم فيها؟ فبتقول لهم هم 35 واحد بس، وال 36 هو انت يا صديقي لو ما اشتركتش دلوقتي وفعلت زر الجرس. تسلمي يا ايزومي والله ما قصرتيش. تا كده بعدها بيقول لي ايتوشي البنت اعترفت بكل جرايمها، مهمتك تسلمها للشرطه العسكريه وانت عارف الباقي بقى. ايتوشي متضايق، عاوز يمنعها ولكن مش قادر يتكلم، عارف ان ملهاش ذنب في اي حاجه وكل اللي كانت بتعمله هو تنفيذ اوامر اوكتاجو، ولكن يبقى القانون قانون يا صاحبي، والخدمه في شرطه الشعب دايما. بعدها ايتوشي بيروح للبنت وبيقول لها تعالي معايا، بتقول له تمام وبتروح معاه، ولكن على غير المتوقع بياخدها وبيلفوا في المدينه وبيقضوا وقت جميل جدا مع بعض. بيجيب لها ايس
ايس كريم وبيشتري لها دبدوب وبيروق عليها خالص، عاوز يسيب جواها اي ذكريات جميله قبل ما تموت. بعدها ايزومي بتقول له تعالى معايا، بيفضل ماشي وراها لحد ما بيوصلوا قدام اسم الشرطه. بتقول له انا عارفه انك بتعمل كل ده علشان مش عاوزني اموت، صح؟ يا عم انا استاهل اكيد، حياتي مش اهم من حياه اي واحد من اللي قتلتهم، كده كده لو رجعت للمافيا هيعتبروني خاينه وهيقتلوني، ما تزعلش عليا يا ايتوشي. ولكن فجاه وهما بيتكلموا ضربه بتشق ايتوشي قدام عينيها. اوكتاجو هو اللي عمل كده، بيتكلم معاها وبيقول لها مستغربه انا عرفت مكانك منين، صح؟ ده كله وانا كنت عارف مكانك ومراقبك من التليفون اساسا، كنت مستني يبقى معاك النمره علشان اخطفه واخلص الموضوع، بس شكرا انت سهلت الموضوع عليا. وفعلا اوكتاجو خدهم الاتنين في العربيه ومشى من المكان. الخبر بيوصل لاعضاء المنظمه وان اوكتاجو خطف ايتوشي وكمان ده زي مفقود. رامبو بيكون مش فارق معاه اي حد وبيقول لهم وايه يعني، كده كده احنا مش محتاجينهم في حاجه. ولكن تاكيرا والباقيين بيفضلوا يدوروا عليهم ويشوفوهم خدوهم فين، بيقدروا يعرفوا المكان اللي خدوا منه العربيه وهو مكان لتأجير السيارات. ولكن الصدمة لما بيوصل بيلاقي جميع الناس اللي هناك اتقتلوا بصورة بشعة جدا. أعضاء المنظمة فقدوا الأمل إنهم يقدروا يوصلوا لهم، بيحاولوا يقنعوا رامبو يساعدهم ولكن ما بيكونش فارق معاه حد فيهم. ولكن فجأة بنلاقي يوكيتشي فوكازاوا بنفسه بيحضر، وده هو قائد المنظمة. بيروح لرامبو وبيقول له أنت لازم تلاقيهم، ايتوشي لازم يرجع بسرعة، ساعدنا يا عم نرجعه بالسلامة وأنا هرقيك ما تقلقش. وساعتها رامبو بيوافق يساعدهم فعلا، بيفعل قدرة الاستنتاج بتاعته وبيعرف مكانهم في ثواني معدودة. بيشاور على مكان الخريطة وبيقول لهم هم دلوقتي في احدى السفن وهدفهم يهربوا خارج البلد، شوفوا بقى هتنقذوهم ازاي، انا كده مهمتي خلصت. وساعتها يوكيتشي بيقول لي تاكي ده ياخد المركب بتاعه ويروح يساعده، عايزك ترجعه مهما حصل. ومن ناحيه تانية بقى كان ده زي متسلسل في ايده ومش عارف يتحرك ولا عارف هو فين اصلا. اوكتاجو بيروح له وبيخنقه ولكن ده زي بيلغي تاثير قوته. اوكتاجو بيروح عنده وبيتكلم معاه بتكبر وعمال يضربه، بيقول له ده منظر رئيسنا القديم بقى، انت كنت استاذي ايام زمان، بص لنفسك دلوقتي وهتعرف انك ما تسواش حاجه. ده زي وقتها بيضحك وبيقول له على فكره انت افشل واحد علمته، ده ناهيك طبعا عن قدرتك اللي ملهاش اي 30 لازمه، مش انت جامد قوي كده؟ طب يلا قتلني، مش هتقدر صح؟ اعرف مقامك كويس واعرف انك حته طفل بتستنى الاوامر من اللي اعلى منك. اوكتاجو وقتها اتعصب من كلامه وبيضربه، ولكن ده زي كلامه صح ومش هيقدر يقتله او يعمل له حاجه. اوكتاجو بيسيبه وبيمشي وهو متعصب جدا. بعدها بيروح لايتوشي السفينه وبيطلعه وبيفضل يضرب فيه، عمال يستهزأ بيه وايتوشي مش عارف يقاوم. ولكن فجاه ايزومي بتيجي وبترفع السلاح في وش اوكتاجو، بتقول له انا مش هسمح لك تعمل فيه حاجه. ولكن اوكتاجو بيكسر سلاحها وبيروح عندها وبيفضل يخنق فيها، بيقول لها انت نسيتي نفسك ولا ايه يا ايزومي؟ انت حته اداه بستخدمها علشان ابعد الشكوك حواليا مش اكتر. ولكن البنت وقتها بتتجاهل كلامه وبتقول لي ايتوشي اهرب، ما تخافش انا مش هخليه يوصل لك. وهوب اول قنبله فرقعت في المكان، كمان واحده بتبعد ايتوشي وبتعمل حاجز ما بينهم. اوكتاجو بيقول لها بقى انت زرعت القنابل دي كلها علشان تنقذيه، انت لازم تموتي دلوقتي. في نفس الوقت كان ايتوشي وصل على طرف السفينه، بيلاقي تاكيرا وصل بالقارب بتاعه وبيقول له يلا بينا علشان نرجع المنظمه، ده القائد بنفسه هو اللي بعتني ليك علشان انقذك. ولكن ايتوشي كان واقف ومش بيرد عليه، بيفكر في ايزومي وبيقول هو انا بالجبن ده؟ هو انا ضعيف قوي علشان اسيبها تموت وهي اللي انقذتني؟ انا مستحيل اسيبها وامشي في الموقف ده. تاكيرا بينده عليه تاني ولكن مش بيعبره وبيرجع علشان ينقذها. وفي اللحظه اللي ايتوشي رجع فيها كان اوكتاجو فعل قوته كان هيقتل ايزومي، ولكن في اخر لحظه ايتوشي بيتدخل وبيلحقها قبل ما يحصل لها حاجه، بيحطها في جنبه وبعدين بيروح له. اوكتاجو بيقول له حلو قوي كده، تصدق انا ما عدتش عاوز المكافاه يالا، واهم حاجه بالنسبه لي ان اقتلك دلوقتي، اجهز بقى علشان هتموت. اوكتاجو بيهجم عليه بكل قوته ولكن ايتوشي بيفادي هجماته. ايتوشي هو كمان بيهجم عليه ولكن اوكتاجو بيصدها، بيرمي عليه الانصال وبيشعلقه في الجو. ايتوشي اتعلق من ايديه ومش عارف يعمل حاجه. اوكتاجو بيقول له للاسف ما بحبش اعذب الضحيه قبل ما اقتلها، اجهز بقى علشان هقتلك. جهز الامصال بتاعته كان خلاص هيقتله، ولكن الواد بيلغي دراعات النمره وبيفك ايده، بيفعل قوته تاني وبيهجم عليه ولكن اوكتاجو بيعمل درع وبيصد ضربته ومفيش حاجه بتوصل له. بعدها بيلغي الحاجز وبيطير لفوق واحلى ضربه بتلزق ايتوشي في الجدار وكمان قنبله بتفجره. بيكون مفكر انه خلاص مات، ولكن انت متخيل انه هيموت بالسهوله دي؟ لا والله. ايتوشي بيظهر من وراه هوبا بوكس بيكسر بيه الاسفلت، بينزل له تاني وبيكون مفكر انه خلاص اتقتل ولكن هوبا ضربه من اوكتاجو شقت صدره. الواد اتعصب جامد وبيضربه كمان ضربه بتكسر بيه المكان. ده كمان ما بيكتفي
بيكتفيش بكده وبيستخدم جزء كبير من قدراته بيقطع فيه من كل حته. ايتوشي بيقع على الارض وخلاص شكلها دي نهايته، ولكنه بيقاوم وبيتحمل الالم وبيقوم تاني. اوكتاجو بيهجم عليه تاني وبيصيبه، ولكن ايتوشي بيفك هجمته وبيهجم عليه بكل قوته. كان خلاص هيصيبه، ولكن اوكتاجو بيهرب في اخر لحظه وبيطير في الجو. بيستخدم تقنيه جديده من قوته وبيقطع فيه من كل مكان، ولكن ايتوشي برضه مش هيستسلم. بيعالج نفسه وبيطير عليه بكل قوته. اوكتاجو بيحاول يقف في طريقه قبل ما يوصله ويهجم عليه، ولكن ايتوشي مش بيتاثر. ده كمان بيستخدم ديل النمره وبيسحبه ليه. بيجمع كل قوته في ايده وبيضرب بوكس، ولكن اوكتاجو بيعمل درع وبيحاول يوقفه. ايتوشي بيصرخ باعلى صوته وبيصمم انه هيصيبه، وفعلا بيكسر الدرع اللي عليه وبيديله بوكس بيريحه. مجهود جبار اقسم بالله. ولكن في الوقت ده ايتوشي كان استخدم 100% من طاقته وبيقع على الارض وما عادش قادر يتحرك. بس لحسن الحظ ايزومي فاقت اخيرا وبتروح تساعده. بتشيله وبينطوا في قارب كده قبل ما السفينه تتفجر، واخيرا خلصوا من خطر اوكتاجو. ومن ناحيه تانية كان دازاي هو كمان عرف يفك نفسه. راح لمركز التحكم علشان يعرف مين ورا كل ده ومين اللي حط المبلغ الكبير ده للقبض على ايتوشي. اول ما بيعرف بيتصدم. بيكون دول مجموعه سريه اسمهم النقابه، تضم اخطر مستعملي قدرات في العالم، وبسبب جرائمهم البشعه قدروا يجمعوا ثروه كبيره جدا. واللي عاوز يقبض على النمره واللي حط المبلغ ده كله على دماغه واحد اسمه فرانسيس، وشكله ناوي على خراب بعد فشل المافيا. المهم ومن جانب تاني اوكتاجو كان في حاله صعبه جدا بعد البوكس اللي ايتوشي اداهوله. خلاص شكلها دي نهايته. الزعماء وقتها بيستدعوا يوكو وبيقولوا له احنا كنا مشغلينك هنا علشان اوكتاجو هو اللي طلب نضمك لينا، ولكن بما انه اتهزم وما عادش هيفيدنا بحاجه فانتوا الاتنين مطرودين من المافيا. البنت بتزعل جدا وبتحاول تدافع عنه وتمنعهم يفصلوه، ولكن الزعماء ما بيفرقش معاهم كلامها وبيقولوا لها امشي من هنا يلا وقتك خلص معانا. فبتسيبهم وبتمشي، وكانت في قمه الحزن وقتها. بتروح تقعد لوحدها ومش عارفه تعمل اي حاجه. واحد من اللي كانت بتديهم الاوامر قبل كده بيجي وبيشمت فيها، بيقول لها انت دلوقتي واحده في الشارع مفيش منك اي فايده. الراجل ده هو كمان واللي اسمه السحليه السوداء بيروح لها، بيقول لها احنا كنا بنسمع كلامك علشان قوه اوكتاجو كنا خايفين منه، بس الوقت يا حرام حته عيل عنده 15 سنه كسر عظمه. مش عارف والله كنا خايفين منه ليه اصلا. وفضل يستهزأ بيها والبنت خلاص جابت اخرها. بتروح بعدها لاوكتاجو وهو على سرير الانعاش وكانت في قمه الحزن على حالته. بتفتكر ايام زمان لما كانت بتروح معاه ينفذوا المهمات بتاعتهم. كان مغرور جدا وكل ما تكون عاوزه تساعده يقول لها انا قوي ومش هحتاج مساعدتك، وكان بيخلص اي مهمه بكل براعه. بتقول له انا عارفه انك قوي يا اوكتاجو، يلا قوم بقى انا معتمد عليك المره دي، اياك تموت او تسيبني وتمشي. وبعدها بتسيبه وبتروح بيتها. ويا دوب بتروح من هنا عصابه بتهجم عليه من هنا وبيقطعوا سلوك الانعاش بتاعته وبياخدوه معاهم وبيمشوا. واحد من المافيا بيتصل بيوكو وبيقول لها على كل اللي حصل وان في عصابه خطفت اوكتاجو. البنت بتترعب من اللي سمعته، على طول بتروح على المخزن وبتجيب الاسلحه وبتطلب من رجاله السحليه يساعدوها، ولكنهم بيرفضوا طلبها وبيقولوا لها اعتبريه مات وخلاص احنا مش هنساعدك، وكده كده لو رحت لوحدك هتموتي انت كمان ومش هتعرفي تعملي حاجه. البنت بتقول لهم وايه يعني، انا مستحيل اسيب اوكتاجو في الحاله دي مهما حصل، انا هروح وانقذه حتى لو رفضتوا تساعدوني وهروح لوحدي. العيال بيقولوا لها بالسلامه بقى هنستنى خبر وفاتك، وبعدين بيمشوا. بعدها البنت بتوصل على المكان اللي العصابه فيه وبتحدف عليهم قنبله، بتفجرهم وبتدخل عليهم بالرشاش وبتصيب واحد فيهم. بعدها بتتحمى ورا احدى الصناديق وبتكمل هجوم عليهم ووقعت التاني، ولكن فجاه بتلاقي واحد جه من فوق وبيضرب عليها وكان خلاص هيقتلها، ولكن رد فعلها كان سريع جدا وبتعرف تقتله، بس كانت اتصابت بطلقه في رجليها. بتقول انا مصابه في الحاله دي انا مش هعرف اكمل، ولكنها بتفتكر اوكتاجو كل اللحظات اللي عدوا بيها سوا. بتجمع شجاعتها وبتطلع لهم بكل عصبيه، بس ده اغبى حاجه انت عملتيها. العصابه عددهم كتيره وبيوقعوا سلاحها وبتاخد كمان طلقه في كتفها، وقعت على الارض وخلاص دي نهايتها. واحد من العصابه بيتقدم وبيرفع السلاح في وشها وكان خلاص هيضرب، ولكن هوبا هو اللي اتقتل. ايوه السحليه واصحابه اخيرا وصلوا في المكان. بيطيروا على العصابه وشغالين تقتيل فيهم واحد ورا التاني لحد ما بيخلصوا عليهم بالكامل. يوكي اول ما بتشوف الدنيا فضت والعصابه ماتوا ما بتشكرهمش حتى، وبتروح تطمن على اوكتاجو. بتوصل عنده اخيرا وبتنده عليه، بيفتح عينه بيشوفها وهي متبهدله وفي الحاله ديت وبيعرف انها كانت بتنقذه. بيشكرها على مساعدته وبيقول لها انا اسف علشان سببتلك مشاكل. بتقول له يا عم ولا يهمك، وكانت في قمه السعاده. ايتوشي هو كمان كان فاهم ان اصابته راعى المنظمه، مش شاغل باله غير حاجه واحده بس وهو الحكم اللي على ايزومي وخايف يعدموها. بيفتح الباب وبيدخل وساعتها بيتفاجئ جميع اعضاء المنظمه فرحانين بيها وبيعاملوها كواحده منهم. ده حتى رامبو اللي ما بيعجبوش العجب كان جايب لها كل اللي بتحبه ومهتم بيها على الاخر، بس هم عملوها وانضمت ليهم ولا ايه؟ الزعيم وقتها بيجوا كلهم بيطلبوا منه انها تنضم ليهم وما يسلموهاش للشرطه، ولكن الزعيم بيرفض طلبهم. بيقول لهم دي كانت شغاله مع المافيا قبل كده والله اعلم هي ناويه على ايه دلوقتي.
دلوقتي، وغير كده انا مش هسمح تاني ان حد يعرف مكاننا من خلالها ويهجموا علينا زي ما عملوا مع ايتوشي قبل كده. البنت وقتها بتزعل، بتتقدم وبتقول للزعيم انا عايزه انضم ليكم. طول حياتي وانا ما بعملش حاجه غير حاجه واحده بس، وهي قتل الناس واذيتهم. نفسي اكفر عن كل اللي عملته واستخدم قوتي في ان انقذ الناس واساعدهم. دي امنيتي الوحيده واللي عايز احققها في حياتي، فبالله عليك خليني معاكم. الزعيم وقتها بيتاثر من كلامها وبيوافق يضمها، والكل كان فرحان جدا والله، وطلع قلبه طيب مش زي ما احنا فاكرين اهو. بعدها بقى وهم واقفين بيدخل عليهم واحد من رجال الشرطه وبيقول لهم بالمهمه الجديده والمطلوب من المنظمه تحلها. ده كده بيعرف القضيه بالكامل وبيقول له ايتشي وكينجي روحوا المكان الجريمه وحاولوا تجمعوا الادله وبلغوني على طول. فبيقولوا له تمام، وبعدين بيمشوا. اول ما بيوصلوا لمسرح الجريمه بيلاقوا العربيه مكسره الجدار العالي ده. ايتوشي بيتصدم وبيقول هي ازاي خبطت هناك كده؟ هي الدنيا اتطورت والعربيات بقت بتطير ولا ركبوا لها جناحات ولا ايه؟ ومحدش كان فاهم ايه اللي وداها هناك كده. واحد من اللي كانوا واقفين بيكون عارف كينجي وانه تبع المنظمه، بيروح له وبيقول له انا عارف العربيه طارت هناك كده ازاي. في عصابه في المنطقه دي مشهوره بصنع الاسمده، ولكن مش اي اسمده يا صاحبي، دي اسمده نيتروجينيه واللي بيستخدموها في صنع القنابل. وطالما العربيه دي طارت كل المسافه دي وكل اللي جواها ماتوا، يبقى اكيد هم اللي عملوا كده. كينجو بيشكره وبيقول له تمام انا هروح اسالهم بنفسي. ايتوشي بيتصدم، تسال مين؟ ما اكيد هينكروا انهم عملوا حاجه. فبيطمنه كينجو وبيقول له طول ما انت انسان صادق فاكيد الحياه هتبان قدامك. وفعلا الواد ده مليان طاقه ايجابيه يا صديقي. المهم بيوصلوا عند العصابه وايتشي كان هيعملها على نفسه من كتر الخوف. كينجي بيتكلم معاهم بكل برود وبيقول لهم انا من مكتب التحقيقات للمنظمه وجيت علشان اسالكم عن الجريمه اللي حصلت. هو انتوا اللي فجرتوا العربيه وقتلتوا الناس اللي فيها ولا لا؟ العصابه بتتضايق من كلامه وبيقولوا له لا احنا ما نعرفش اي حاجه. كينجو في كل برود بيقول لهم شكرا ليكم واسف على الازعاج، يلا يا ايتوشي نمشي من هنا. كل افراد العصابه وقتها استغربوا جدا وحسوا ان في حاجه غلط. وبعد ما بيمشوا من المكان ايتشي بيقول له كان باين عليهم يا عم انهم بيكذبوا عليك وهم اللي قتلوهم، انت صدقتهم ازاي بالسرعه دي؟ فبيطمنوا كينجي وبيقول له ما تقلقش يا عم كل حاجه هتبان لوحدها. وفجاه هما بيتكلموا بالله والعصابه حاطتهم من كل مكان. واحد فيهم بيتقدم وبيتكلم معاهم بيقولوا لهم طالما مشيتوا بالسرعه دي يبقى انتوا معاكم دليل يثبت ادانتنا واننا اللي قتلناهم. للاسف انتوا لازم تموتوا دلوقتي. كينجو بيقول لي ايتشي مش قلت لك يا عم لو كنت صادق في الحقيقه هتبان لوحدها. بعدها بيقول له العصابه شكرا علشان جيتوا لحد عندنا واعترفتوا بجرايمكم، انا بجد ممتن ليكم. ولسه ما بيكملش كلامه هوبا ضربه بتريحه. ايتوشي بعدها كان واقف لوحده وكان مرعوب جدا، يا نهار ابيض كل دول عاوزين يقتلوني. وفجاه بيلاقي كينجي بيقف تاني. الكل اتصدم انه قدر يتحرك بعد الضربه اللي خدها. بيقول لهم الذوق ما جابش معاكم نتيجه فانا لازم استخدم العافيه. وهوبا بيشيل العربيه دي وبيرميها عليهم، عمال يكسر فيهم واحد واحد ومحدش عارف يقف له. وفي ثواني معدوده كان خلص عليهم بالكامل. القوه دي يا عم كينجي، هو انت فطران عربيه جيب ولا ايه؟ بعدها ايتوشي بيتصل على كده وبيقول له على كل اللي حصل وهو كمان كان مصدوم من اللي عمله. وبعدين بيرجعوا للمنظمه تاني وبيكون ده زي رجع اخيرا. بيسالوه كنت فين يا عم طول الفتره اللي فاتت؟ انت كنت بتحاول تموت نفسك في المحيط الهادي ولا ايه؟ فبيقول لهم لا انا عرفت مين اللي حط المكافاه الكبيره ديت علشان يقبض على النمر، وكل المعلومات بقت معايا ومحطوطه على الفلاشه ديت. ده كده بيتصدم وبيسالهم مين طيب؟ فبيقول له انهم النقابه واللي بتضم اخطر مستعملي القدرات في العالم كله. لسه ما بيلحقش يكمل كلامه بيسمعوا صوت هليكوبتر جنبهم بتنزل في نص الطريق ولا هاممها حد في المدينه. بيطلع منها 3 اشخاص من النقابه وبيبصوا لاصحابنا وهم بيضحكوا ضحكه كلها خباثه. بعدها بيدخلوا جوه وبيقعدوا مع الزعيم اكازاوا. الواد ده واللي اسمه فرانسيس بيقعد يتكلم عن نفسه شويه وعن نجاحاته اللي ما بتخلصش وكان متكبر جدا. ولكن اكازاوا ما كانش في باله كل ده وبيقول له لخص يلا قول انت ايه اللي جابك هنا. فبيقول له شايف شنطه الفلوس دي كلها خدها والمقابل هو تصريح المنظمه، بمعنى ان كل حاجه هتعملوها واي قرار هتاخدوها هيكون باذني بعد كده. وبيكون عامل كده علشان ما حدش وقف الجرائم اللي ناوي يعملها في المدينه. اكازاوا بيمسك نفسه بالعافيه وبيرفض طلبه بكل هدوء، بس ده بيكمل في استفزازه وبيحط عليهم الساعه بتاعته. بيقول له اعتقد ان ده مبلغ كافي بالنسبه لك. اكازاوا وقتها اتعصب جامد من كلامه، بيقول له انا رفضت طلبك مره مش عاوز اعيد كلام تاني ويلا امشي من هنا علشان ما يحصلش مشاكل. الواد بكل غرور بيقوم وبيقول له اللي ما بعرفش اكسبه بالذوق بجيبه بالعافيه، خلي بالك بقى من اتباعك علشان مش هتشوفهم تاني. وبعدها بيسيبه وبيمشي. كينجي بيروح معاهم علشان يوصلهم. بيركبوا الاسانسير ده وبينزلوا تحت، ولكن لما الاسانسير بيفتح كينجي ما بيكونش موجود معاهم. بس هو ايه اللي بيحصل بالظبط؟ شكلي في ان في الموضوع يا صاحبي. بعدها بشويه بقى اعضاء المنظمه بيعرفوا باختفاء انجي وانه ما ظهرش بعد ما راح معاهم. ده كمان بيسمعوا في التلفزيون عن اختفاء ناس كتيره في المدينه ومحدش عارف هم اتخطفوا ولا ايه اللي حصل لهم. ده كده بيقول لي بقى
باقي الاعضاء انتوا هتاخدوا اجازه فتره كده علشان ما حدش فيكم يحصل له حاجه، روحوا ارتاحوا واعملوا كل اللي انتوا عايزينه اليومين دول، ولو احتجتكم في اي حاجه هبقى اقول لكم. وبيطلع كل من تاني وايتوشي وناومي يتمشوا في شوارع المدينه، بيتكلموا مع بعض عن القضيه وايه سبب الناس اللي اختفوا فجاه ومحدش عارف طريقهم، ولكن مفيش تفسير للي بيحصل. وفجاه هم واقفين ناومي بتختفي من قدامهم، ناومي هي كمان اختفت من المدينه. هو ايه اللي بيحصل بالظبط؟ العيال وقتها بتترعب وبيفضلوا يدوروا عليها في كل مكان، تاني بيفضل يدور وسط الناس على حد مختلف فيهم، وفعلا بيشوف البنت اللي كانت مع فرانسيس قبل كده، بيهجم عليها بسرعه جدا، ولكن هوبا هو وكل اللي كانوا موجودين انتقلوا لبعد تاني ومحدش كان فاهم ايه اللي بيحصل. البنت دي واللي اسمها لوسي بتقول لهم انتوا دلوقتي داخل المجال بتاعي، كل الناس اللي اتخطفوا من المدينه ورا الباب اللي هناك ده، لو عاوزين تنقذوهم فلازم تلعبوا لعبه الاول، ولو خسرتوا في اللعبه فانتوا كمان هتتحبسوا زيهم. اما بقى لو مش عايزين تلعبوا او تنقذوا حبايبكم فاخرجوا من الباب اللي وراكم ده، ولكن هتنسوا اي حاجه حصلت هنا. العيال بتتعصب وبيقولوا لها طلعيهم علشان ما يحصلش مشاكل، ولكن لوسي وقتها بتفعل قدرتها، بيظهر لهم دمية عملاقه. الناس اول ما شافوها اترعبوا وهربوا من المكان بسرعه من كتر الخوف، وما تبقاش الا 3 بس، وهم ايتوشي وتاني والراجل العجوز ده. لوسي بتقول لهم حلو كده، اللعبه هيبتدي معاكم انتوا ال3، المفتاح اهو، ولو حد عرف يفتح الباب ده هتبقوا كسبتوا اللعبه وكل اللي جوه هيتحرروا. فبيقولوا لها تمام، وبعدين بتبدا اللعبه، ويا دوب بتبتدي الدمية بتخطف تاني في اقل من ثانيه وبتدخله الاوضه جنب باقي المخطوفين. ايتوشي بيترعب وبيعرف ان الموضوع مش سهل زي ما كان فاكر، الدمية بتهجم عليه ولكن بيستخدم قوته في اخر لحظه وبيفاديها، عماله تهجم عليه تاني وتالت ولكنه بيفاديها برضه ومش عارف يعمل معاها اي حاجه. ايتوشي بيرمي عليها الهدايا ديت وبيشتت انتباهها، بعدها بيروح للباب بسرعه وكان خلاص هيفتحه، ولكن المفاجاه ان المفتاح بيهجم عليه وبيصيبه في وشه، وبيكون ده مفتاح سحري مش مفتاح عادي. الواد بيتصدم وبيعرف ان اللعبه ديت ما فيهاش فايز، كل اللي هيدخل هنا خسران وش، وهي عملت كده علشان تخطف جميع اعضاء المنظمه. ما بيكونش عارف يعمل ايه ويتصرف ازاي في الموقف ده، بيقرر يهرب ويقول لي ده زي وتا كده وهم يتصرفوا ويشوفوا هينقذوهم ازاي، ولكن وقتها الراجل ده بيوقفه، بيقول له انت نسيت القوانين ولا ايه؟ اي حد بيخرج من هنا بينسى كل اللي حصل، يعني مش هتبقى فاكر اي حاجه في اللعبه ومش تعرف تقول لهم على اي حاجه اصلا، الحل الوحيد انك تحاول توقفها، وما تخافش يا عم انا عندي خطه. بيديله حبل وبتلميحات صغيره بيفهم قصده ايه. ايتوشي بياخد الحبل وبيهجم عليها بكل قوته، ولكن المفاجاه دميه تانية غير الموجوده بتظهر في المكان وبتمسكه. البنت بتضحك ضحكه كلها خباثه، بتقول له انت مفكر انك هتطلع من هنا ولا ايه؟ يلا على الحبس زي اخواتك. وكانت في قمه السعاده من اللي عملته. بتقول للعجوز ده كمكافاه اني مسكت النمر فخلاص هسيبك تمشي من هنا عايش، ولكن وقتها بتحس منه احساس غريب. الراجل هالته بتزيد وبيبص لها بصه بتثبتها مكانها من كتر الخوف. بيقول لها انت مفكره انك حبست النمر صح؟ طب بصي على الباب كده. واول ما بتبص بتتصدم، الباب المقفول ده كان سراب تاني هو اللي عامله اول ما الباب اتفتح. وفي الحقيقه ايتوشي كان ماسك في حرف الباب ولسه ما اتحبسش معاهم. ايتوشي بيقول لها مالك خايفه كده ليه؟ ده انا لسه هوريكي. بيشيل كمان سراب وبيكون رابطها معاه بالحبل اللي خده من العجوز، بيشدها ليه وبيقفوا على الباب سوا. بيقول لها انا مش عارف ايه اللي هيحصل بعد كده، يا ترى لو دخلت انا وانت هنفضل محبوسين في قدرتك كده على طول، ولا قدرتك هتتشال وهنرجع للطبيعه من تاني؟ بس يلا مش مشكله، ده اللي هنكتشفه سوا. وفعلا بيفك ايده وبيدخلوا هما الاتنين، وفي وقتها قدرتها بتختفي وبيرجعوا للحاله الواقعيه تاني وهم وكل الناس اللي خطفتهم. ايتوشي اول ما بيفوق بيشوف ليسو وبيروح يتكلم معاها، ولكنها اول ما بتشوفه بتهرب من المكان قبل ما يوصل لها. بعدها وهو واقف بيلاقي ايزومي بتيجي وبتحضنه، بتقول له انت كنت فين طول الوقت ده؟ انا كنت قلقانه عليك جدا. وفعلا شكل الصناره غمزت يا صديقي. العجوز اللي كان معاهم هو كمان كان لها حفيدته وكان فرحان بيها جدا وبياخدها وبيمشي من المكان، ولكن في الحقيقه العجوز ده مش شخص عادي، لا ده زعيم المافيا واللي كان مشغل كل دول عنده، والكل بيعمل له 1000 حساب، وشكله ناوي على دماره يا صديقي. وبعد ما انقذهم ايتوشي من خطر لوسي بياخد ايزومي وبيروحوا يقعدوا مع بعض شويه. بيلاحظ التليفون اللي كانوا بيتحكموا فيها منه لسه معاها، بيسالها ازاي قوتها مش بتتفعل وليه لازم تسمع الاوامر من حد علشان تعرف تفعلها، ولكنها ما بتكونش فاهمه طبيعه قوتها وبتقول له طالما اوكتاجو مش موجود فمحدش هيعرف يتحكم فيها ولا عدت هاذي حد تاني. ولكن فجاه بتلاقي تليفونها بيشتغل من جديد وحد بيقول لها قتلي الواد اللي جنبك، وفعلا الشيطانه بتظهر وبتصيب ايتوشي اصابه خطيره. بس هو ايه اللي بيحصل بالظبط؟ البنت دي واللي اسمها ميساكي هي اللي عملت كده، بتروح عندهم وبتدوس على ايتوشي وبتفضل تستهزأ بيه. بتقول له ايزومي احد افراد المافيا وملكوش اي علاقه بيها، انا هاخدها معايا دلوقتي. الواد بيعافر وعاوز يقوم ولكن اصابته خطيره جدا ومش قادر يعمل اي حاجه. بيفعل قوته وبيحاول يهجم عليها قبل ما تمشي، ولكن فجاه بيظهر شيطان تاني وبيوقفه. كمان ضربه بالسيف بيشق صدره وبيلزقه في الجدار، والواد خلاص جاب اخره. ميساكي بترجع له هي كمان وعايزه تقتله وتنهي الموضوع، ولكن
ولكن ايزومي بتوقفها، بتقول لها سيبيه وما تقتلوهوش وانا هاجي معاكي بدون اي مشاكل، بالله عليكي ما تعملي له حاجه. وفي وقتها البنت بتسيبه وبعدين بتاخدها وبيكونوا ماشيين ويا دوب بيمشوا من هنا. ايزومي بتحاول تقتلها ولكن ميساكي بتاخد بالها من ضربتها وبتقدر توقفها، ولكن ايزومي بتكون خدت التليفون بتاعها وبعدت عنها، وبكده هي هتعرف تتحكم في الشيطانه بتاعتها، وفعلا بتديله الامر وبيبدا الشياطين يهجموا على بعض تاني. ميساكي بتتقدم وبتروح لها، بتحاول تاثر عليها بكلامها وبتقول لها انت نسيتي اصلك ولا ايه يا ايزومي؟ نسيتي كل الجرايم اللي عملتيها ولا كل الناس اللي قتلتيها ولا عايزانا افكرك ان انت اللي قتلت ابوك وامك بدون اي رحمه؟ البنت بتفتكر اللي حصل وبتتاثر من كلامها، مش عارفه ترد عليها او تقول اي حاجه. ايتوشي بيحاول يفوهها من اللي هي فيه ولكن مش عارف. اتباع ميساكي هم كمان بيوصلوا وبيحاصروهم من كل اتجاه وخلاص هياخدوها ويمشوا، ولكن فجاه عربيه بتتحدف عليهم. ايوه تاكيدا وكينجي وصلوا للمكان اخيرا وهينقذوكوا. بيروحوا لايتوشي وبيطمنوا على حالته وبيعرفوا منه كل اللي بيحصل. جيزوا بعدها علشان يواجهوه، ولكن هوبا اتنين من اقوى اعداء النقابه وصلوا هم كمان في المكان. بيقول لهم احنا اتباع فرانسيس وقال لنا وصل لكم السلام وقبل ما اقتلكم، خلاص دي نهايتكم. 4 كمان من صحاب العيال دول هم كمان بيوصلوا. يا نهار ابيض، بقوا 6 من اقوى مستعملي قدرات في العالم. خلاص كده هتموتوا. كلهم بيترعبوا من اللي حصل وبيهجموا عليهم، ولكن انتوا بتعملوا ايه بس؟ فاقل من ثانيه كلهم بيقعوا متكسرين على الارض وخلاص شكلها دي نهايتهم. تاكيدا وايتوشي وكينجي وكل اللي كانوا موجودين خلاص بيودعوا، والستة دول بيسيبوهم وبيمشوا ولا كانهم عملوا اي حاجه، ولكن بفضل قدرة كاجي قدرت تعالجهم في اخر لحظه قبل ما يموتوا. الزعيم اكازاوا بيحضر في المكان بعد ما عرف باللي حصل وكان متضايق جدا. بيسيبهم وبيطلع يتمشى في الشوارع. بيتصل على تاكيدا وبيقول له المكان اللي احنا فيه دلوقتي خطر علينا، علشان كده عايزك تنتقل انت وباقي الافراد لمكان تاني، وبكده محدش هيعرف طريقنا ويهجموا علينا. وفجاه وهو بيتكلم بيلاقي مجموعه ناس بيظهروا له وبيهجموا عليه. بيقفل مع تاكيدا وبيفوق لهم. ايتوشي بيقول لتاكيدا هو ايه اللي حصل، فبيقول له بكل برود ان في ناس هجموا على الزعيم اكازاوا. الواد بيترعب وبيقول له يلا نروح نساعده، ولكن تاكيدا بيطمنه وبيقول له الزعيم هيخلص عليهم في ثواني معدوده ما تقلقش. وفعلا الزعيم كان كسر عظمهم بالكامل ومحدش عارف يقف قصاده. بيروح لواحد فيهم وبيعرف انهم اتباع المافيا وعاوزين يعرفوا هم حبسوا ميساكي فين، ولكن انت متخيل انهم فشلوا في ده؟ لا والله، شويه الكلاب دول كانوا حاطين ماده على ايد الناس اللي هجموا عليه ومن خلالها قدروا يحددوا مكانه. زعيمهم بيكلم الواد ده وبيقول له انا خلاص حددت مكانهم، انت عليك الباقي بقى، وبيقفل معاه الكلام. وفعلا اثناء ما كان اكازاوا والباقيين بيحاولوا يشوفوا خطه يوقفوا بيها الكلاب دول، الكاميرات بترصد واحد هجم عليهم. كل ما بيتقدم ناحيتهم الكاميرات بتفصل لوحدها. اكازاوا بيتضايق وبيقول لكاجي وكينجي يروحوا يقتلوه دلوقتي وهو هيراقبهم من هنا علشان لو حصل حاجه، فبيقولوا له تمام وفعلا بيروحوا لهناك. الواد ده اول ما بيشوفهم بيقول هو اكازاوا مستقل بيا وبقيت الاتنين معتيه زيكم ومفكر انكم هتوقفوني ولا ايه؟ كاجي بتضايق وبتقول له هنشوف مين المعتوه فينا دلوقتي. بتهجم عليه بكل قوتها ولكن شويه بيفاديها بسهوله. كاجي هو كمان بيخلع القضيب ده وبيحاول يصيبه ولكن برضه بيتفاداها وبيهجم عليه برجله وبيطيره. اللي بعده يا هناها يا سعده. اكازاوا وقتها بيتدخل وبيتكلم معاه من الكاميرات ديت، بيقول له عاش عليك، المافيا باعتينك علشان تعطلنا وتعملوا اللي انتوا ناويين عليه صح؟ قول لنا يلا انتوا ناويين عليه والا هتموت دلوقتي. الواد بيضحك كده وبيقول له عرفت منين؟ انتوا كده مش هتعرفوا تعملوا حاجه، فعلشان كده هقول لكم انا بلغت 2 من رجاله النقابه بمكان عضوين من منظمتكم وهم دلوقتي في طريق لهناك وهيقتلوهم، وطبعا ده زي ايتشو هيروحوا يساعدوهم هم كمان، واول ما يوصلوا رجالتنا هتظهر وهيساعدوا النقابه في قتلهم، وبكده يكون قتلنا اقوى ناس معاك يا اكازاوا. ورينا بقى هتعرف تنقذهم ازاي. اكازاوا بيقلق من اللي سمعه، بيبلغ اعضاء النقابه باللي حصل وبيقول لهم اهربوا من المكان اللي انتوا فيه بسرعه. وفعلا هم والبنت دي بياخدوا العربيه وبيهربوا من المكان بسرعه قبل ما يوصلوا لهم، ولكن اعضاء النقابه مش هيسيبوهم. الواد ده بيحط بذره في رقبته وسبحان الله بتنبت وبتطلع في نفس الوقت، بيطلع منه جذور كتيره جدا وبترتبط بالغابه وبقوا هما الاتنين حته واحده، وبقى شايف اي حاجه من خلالها. بيعرف مكان البنات وبيثبتهم بالاشجار دي وبيشعلهم في الجو. بعدها بيروح لهم وبيفضل يستهزأ بيهم والبنات مش عارفه تعمل حاجه. الواد بيجهز قوته وكان خلاص هيقتلهم، بس انت متخيل انهم هيموتوا؟ لا ورب الكعبه. فجاه كده بيظهر ويدي الواد ده طلقه بترقده، كمان طلقه بيقطع الجذر من الواد التاني هو كمان بيروح يساعد البنات وبيطلعهم وبعدين يسيبهم يهربوا. كده بيقف قصاد الواد ده وبيجهز علشان يقتله، ولكن الواد ده بيهجم عليه وبيوقع المسدس من ايده وبيثبته، ولكن كده بيطلع مسدس جديد من قدرته وكمان طلقه قطعت الجذر التاني. خلاص دي نهايتك يا صاحبي. ولكن وقتها بيتفاجئوا برينو فاق من وراه، قوته بتتفعل، ما عادش بيتاثر من الرصاص ولا عاد في حاجه مأثره فيه.
بيطلع له دراعات غريبه وكتيره جدا، بيمسك تامي وتا كده وبيعلقهم في الهواء ومش عارفين يتصرفوا ازاي دلوقتي. دوب هو كمان بيرجع التواصل مع الغابه تاني وبيقدر يحدد مكان نومي وبيوقفها. بيقول لي تاني انا خلاص مسكت حبيبتك والبنت اللي معاها، انت عارف انا هعمل فيهم ايه بعد ما اقتلك؟ ده انا هقطعهم حتت صغيره وهرميهم للكلاب. تاني وقتها اتعصب جامد من كلامه، بيشوف عربيه جايه في الطريق ناحيتهم، على طول بيعمل وهم للسواق وبيخليه ينحرف عن الطريق ويخبطهم. وفي وقتها كده وتاني بيستغلوا الفرصه وبيهربوا منهم وبيروحوا يشوفوا باقي اعضاء المنظمه. البنات هم كمان قدروا يهربوا من الغابه وركبوا القطر وراحوا للمحطه علشان يقابلوا دازاي وايتوشي، وفعلا هم الاتنين كانوا قاعدين مستنيينها. دازاي بيحس بحد بيراقبه وبيقول لايتوشي خليك هنا هجيلك كمان شويه. بيروح لمكان فاضي وبيقول انا عارف ان في حد بيراقبني، يلا اظهر بسرعه وما تسببش لنفسك مشاكل. وفعلا في اقل من ثانيه بنت بتيجي وراه وبتثبته بسلاحها. يوكي هي كمان بتظهر له. دازاي بيضحك كده وبيقول لهم انتوا ايه اللي جابكم هنا؟ انتوا عارفين كده كده انكم مش هتعرفوا تعملوا معايا حاجه. يوكي وقتها بتقول له انا جايلك بعرض من القائد، وهو انك ترجع تنضم لينا وهتبقى المدير التنفيذي زي ما كنت قبل كده. دازاي بيضحك، بيسالها وايه اللي يخليه يضمني تاني بعد ما طردني قبل كده؟ فبتقول له علشان يحميك. المدير امر كيو تقتل بقى اعضاء المنظمه وهو مش عاوزك تموت معاهم. دازاي اتصدم، دي هتبقى مصيبه. طب هي فين دلوقتي؟ فبتقول له مش عارفه بس باين هي راحت تخلص على اصحابك دلوقتي. وفعلا كيو راحت لهم، بتتحكم بعقل نومي وميرا وشكلهم بيتغير وبتخليهم يهجموا على ايتوشي. الواد مش فاهم حاجه ومش راضي يصيبهم وخايف لا يحصل لهم حاجه، ولكنه بيتعصب من اللي بيعملوه وبدا يخنق فيهم والعيال كانت هتموت في ايده. ولكن المفاجاه كيو كانت بتتحكم فيه هو وبتخليه يهجم على اصحابه وهو مش فاهم حاجه. ده زي بيوصل في اخر لحظه وبيوقفه، بيشوف الدميه اللي عليها اللعنه وبيروح عندها وبيفعل قوته عليها وبيلغيها. بعدها بيدور على كيو علشان يمسكها، ولكن كانت ركبت القطر وهربت. ايتوشي وقتها كان متضايق جدا وزعلان علشان كان هيموت صحابه، قعد على الارض كده وكان عمال يعيط. ده زي وقتها بيروح له، ده مش وقت انك تعيط يلا، انت لازم تسترجل شويه وتتعلم المسؤوليه اكتر من كده. انا هروح لاحد اصحابي في الشرطه علشان يدور على ايزومي، وانت استناني في مكان كده في المدينه. فبيقول له تمام، وبعدين بيمشوا. وفعلا ده زي بيروح لصاحبه انجو، بيهزروا مع بعض شويه زي ما كانوا متعودين قبل كده. بيعرفوا باختفاء البنت وبيقول له تعالى معايا نروح لإيتوشي وهو هيحكي لك اللي حصل في اليوم ده. ولكن اثناء ما كانوا ماشيين في الطريق عربيه بتيجي وبتخبطهم. ايتوشي هو كمان كان واقف مستني ده زي وبيتفاجئ بفرانسيس جنبه، بيترعب وبيهجم عليه ولكن فرانسيس بيوقفه بسهوله. بيحاول يهجم عليه تاني ولكن على نفسك يلا، هوب ضربه من فرانسيس كسرته. بيروح عنده وبيقول له لولا ان قوتك مطلوبه ولازم ناخد جوهرها كنت قتلتك بدون اي رحمه، بس يلا مضطر ان اسيبك عايش. ولكن فجاه بيسمع صوت بيوقفه، بيقول له شيل ايدك من عليه لا اقطعها لك. ايوه ايزومي جات لهم بنفسها، بتهجم على فرانسيس بسرعه كبيره جدا وبتاخد ايتشو وبينطوا على سفينه ماشيه في الماء علشان ما يعرفش يوصل لهم. بعدها بيروحوا وبيقعدوا في مكان هادي علشان ايتوشي يرتاح واصاباته تتعالج. واثناء ما كانوا قاعدين بيسالها ايتوشي انتوا رحتي فين بعد ما النقابه هجموا علينا؟ هو انت كنت فين طول الفتره اللي فاتت؟ فبتقول له انا رحت للقريه اللي كنت عايشه فيها، برغم انها متدمره وما عادش حد فيها عايش، بس ده كان احسن مكان اهرب فيه وما سببش مشاكل لحد تاني. وفجاه هما بيتكلموا بيلاقوا عربيه شرطه بتقف في مكان قريب منهم، على طول بتاخد ايتشو وبتروح عندهم وبتبلغ عن اللي حصل، وبالمره ينقلوه للمدينه علشان يعالج اصاباته. ولكن وقتها بيجي للظابط مكالمه من اسم الشرطه بتبلغوا فيها بالقبض على بنت لابسه هدوم يابانيه وعندها 14 سنه. الظابط وقتها بيعرف انهم يقصدوا ايزومي بالكلام ده، كان هيطلع سلاحه ويثبتها ولكن البنت بتاخد بالها وبتصيبه في كتفه قبل ما يفكر يلمسها. كانت هتصيب التاني ولكن ايتشي بيمنعها وبيقول لها يلا نمشي من هنا. بيكونوا ماشيين ولكن بيتفاجئوا بفرانسيس قدامهم، بيقول لهم ايه ما وحشتكوش؟ باين على وشك يا ايتشي انك هتقطع شرايينك لو سبتك ومشيت، علشان كده لازم اخدك معايا. ايه تقول الدم ده كله؟ الواد كان لسه يتكلم فبياخد طلقه في دماغه بيغمى عليه. ايزومي هي كمان خدت طلقه في ايديها وما عادتش عارفه تحركها. فرانسيس بيستهزأ بيها وبيقول لها انت مش هتعرفي تعملي اي حاجه معايا ولا مع اي حد من النقابه، روحي شوفي مكان استخبي فيه بعيد عن المشاكل احسن لك. البنت بتعيط ومش عاوزاهم ياخدوا ايتوشي ونفسها تنقذه ولكن مش قادره تعمل حاجه. بياخدوه وبيمشوا قدام عينيها. بعدها بتيجي الشرطه وبيتم القبض عليها هي كمان. ومن جانب تاني كانت كيو قابلت عضوين من النقابه اللي هجموا على البنات قبل كده، خطفوها ربطوها بالشجره دي والواد بيوصلها بجميع اشجار المدينه، وبكده اي حد لمس اي شجره في المدينه
المدينة هيصاب باللعنة بتاعتها. فرانسيس هو كمان كان قاعد مع ايتوشي في الطيارة بتاعتهم، بيقول له انت عارف انا حطيت المكافأة دي على دماغك ليه؟ انت عارف ليه صممت ان اجيبك مع انك ما تسواش 3 جنيه؟ فبيقول له طالما اني ما اسواش حاجة ليه يا عم الفرهدة دي ومصممين على موتي للدرجة دي؟ فبيقول له انا مش مصمم على موتك، انت عندك قوة النمر ودي القوة الوحيدة اللي بتقدر تحول جسم صاحبها، وكمان بتديله ميزات كتيرة جدا. انا بقى خدتك علشان ما تموتش مع اللي هيموتوا في المدينة دلوقتي واستفاد منك زي ما انا عايز. الواد بيترعب من اللي سمعه، ازاي المدينة هتتدمر؟ محدش عنده القدرة يعمل كده. ولكن فرانسيس بيوريله دمية كيو، بيعرفوا كل حاجة وان معظم السكان اتلعنوا نتيجة لمسهم للاشجار، ما عادش باقي قدامهم غير تقطيع الدمية ديت علشان لعنتها تتفعل. ايتوشي بيقلق جدا، عارف انه لو عمل كده كل الناس وعيهم هيغيبوا وهيتعاملوا زي الزومبي بالظبط وهيقتلوا بعضهم. بيترجى فرانسيس يسيبهم وما يقطعش الدمية، بيقول له هاجي معاك وهعمل لك كل اللي انت عايزه، بالله عليك ما تعملش كده وتقتل الناس دي كلها. ولكن فرانسيس ما بيفرقش معاه اي كلمة من اللي قالها، بيقطع الدمية قدام عينه. الواد بيصرخ بأعلى صوته، وفعلا اللي كان خايف منه خلاص حصل. جميع الاهالي والسكان بدأوا في تدمير المدينة. ايتوشي كان راح على الحبس وقاعد هيتجنن وهو مش عارف يعمل حاجة او يساعد الناس ديت. لوسي بتجيله وبتقول له حلو الاحساس ده وانا شايفاك هتتجنن كده، امال بقى لو قطعت كل دماغ الدمية ديت يا ترى ايه اللي هيحصل؟ ايتوشي بيروح لها بيقول لها بالله عليكي طلعيني وما تساعديش الناس دي وساعديني ننقذ المدينة، انا حاسس بيكي، عارف انك مش عاوزة تساعديهم ولكن مجبرة على ده بسبب حاجات عدت عليكي. لوسي بتقول له مستحيل حد يحس بيا، ولا عمرك هتحس بالوجع اللي سببته الندبات دي في جسمي ولا الوحدة اللي عشتها طول حياتي. ايتوشي بيكشف القميص بتاعه، بيطلع عنده ندبات هو كمان. بيقول لها الندبات ديت اول يوم بتحرق وتاني يوم بتلتهب والتالت بتسيب علامة طول العمر في جسمك، ولما بتلمسها في اي وقت بتوجعك. انا حاسس بيكي، عارف كل المشاعر اللي جواكي، فعلشان كده بالله عليكي ساعديني وانقذي الناس ولو لمرة واحدة في حياتك. البنت بتتأثر من كلامه، بتقوله طب انت هتنقذ المدينة ازاي؟ احنا في طيارة ولو حاولت تنط يا هتموت من الوقعة يا اما فرانسيس واتباعه هيقتلوك وهترجع تندم من اللي عملته. ايتوشي بيقول لها انا عمري ما ندمت على حاجة عملتها، بالعكس انا بندم على اللي كان في ايدي اعمله وما عملتوش. انا هاخد الدمية ديت وهديها لده زيه وهو هيتعامل وهيوقفها بقدرته. البنت بتفهم انه ما بيهزرش وبتديله مظلة، بتقول له روح انقذ المدينة. بتفتح له باب في الطيارة بقدرتها وبيقف على الباب وخلاص هيمشي، وقبل ما بيمشي بتنده عليه ايتوشي ما تنساش تطلعني من هنا، انا هفضل مستنياك. الواد بيفهم كلامها وبعدين بينط من الطيارة، بينزل من هنا وانذارات الطوارئ في الطيارة بترن من هنا. فرانسيس بيزعق بأعلى صوته وبيقول اقتلوا الواد ده، وفعلا بدأوا يضربوا عليه. اول طلقة ما بتجيش فيه ولكن التانية بتصيبه وبتبوظ الباراشوت بتاعه. ايتوشي بيغمى عليه وكلها شوية وقت وهيخبط في الارض وهيموت. وفي الوقت ده كان ايتوشي في مكان غريب وبيشوف قوة النمر قدامه، بيحضنه بيقول له اديني كل قوتك، المدينة محتاجاني دلوقتي. وفعلا النمر بيسمع كلامه، بينزل نزلة اسطورية على الارض كده، بيعالج كل جروحه. لا جامد. ولكن اتباع فرانسيس بيلاحظوا اللي حصل وبيفضلوا يضربوا عليه. الواد بيفعل سرعة النمر وبيفاديهم بصعوبة، كل ما بيهرب لمكان بيكونوا طايلينه وبيضربوا عليه برضه. وفجأة وهو بيجري بيلاقي عربية نفط في وشه، بيضرب عليها طلقة وبتتفجر فيه. ايتوشي بيقع على الارض ومش قادر يقوم ولا عارف يعمل حاجة، كان هيستسلم وهيغمض عينه. ولكن ده زي اخيرا وصل، بيكون فرحان جدا من اللي ايتوشي عمله، بيشيل الدمية وبيوقف اللعنة اللي عليها. بعدها بياخده وبيقعدوا في مكان هادي هما الاتنين. ده زي بيقول له بفضل شجاعتك انت انقذت المدينة من الدمار، ولكن زي ما النقابة عملتها مرة هيعملوها كل مرة ولازم نلاقي حل للي بيحصل. ايتوشي بيقول له ما قدامناش غير حل واحد، احنا هنتعاون مع ناس بيحبوا المدينة جدا ومفيش حد بيحب المدينة قدهم، وبرضه مفيش حد بيكره النقابة قدهم. وبما ان عدو العدو صديق فاحنا هنتحالف مع المافيا ضد النقابة، ولازم نوقف الكلاب دول عند حدهم بقى. فيا ترى بقى هم ينجحوا يعملوا تحالف مع المافيا، وهل هيقدروا يوقفوا مخططات النقابة؟ وبس كده انتهت حلقتنا النهاردة. لو عاوز الجزء الثاني اكتبوا لنا في التعليقات، وما تنساش اللايك والاشتراك. ويلا يا عم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ودمتم في امان الله.